السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما يا رب. يا رب كده الفيديو بتاعنا يكون خفيف على قلبكم ويعجبكم وتستفيدوا منه بإذن الله. هنسمي الله كده وهنحط لهم شوية علف الأول يمسحوا زورهم بهم كده على ما أعمل لهم الخلطة السحرية بقى اللي ايه يفضلوا ياكلوا فيها طول النهار وتقضيهم بقى، لأن بادي عايزين لهم شكارة في اليوم. وبعدين هم كبروا على البادي، بس انا حابه ان انا احط لهم شويه كده الصبح كده يفطروا بهم على ما اخد لفه كده مع الطيور يكونوا كلوهم، هم ياكلوهم وانا واقفه. بس انا هعمل لهم كده ملو جردل كده، رده على دشه على عيش، بالنسبه الاكبر بقى عيش هيتقالوا برضو هيبقوا نجومين باذن الله. هنسمي ده كده ونحط لهم حبه علف. بسم الله ما شاء الله، انا حطيت لهم يجي 5 كيلو بالشكاره كده بكب يعني. فاللهم صل على النبي يا حبايبي. الفيديو بتاع امبارح قلت لكم ان انا بالليل همسك الفراخ اللي هم 20 فرخ دول اللي مع الفراخ الساسو. اللي متابعني بقى يعني اللي متابعني وبيعمل لي لايكات يا رب كلكم تعملوا لايكات، اي حد يشوف الفيديو كده يا حبايبي. انا ما طلعتش من الموضوع، انا عارفه ان انا همسك ال 20 فرخ، بس بقول لكم اللايكات يا حبايبي وما حدش يطلع من الفيديو. هتلاقوه جميل يعني، وهوايه الطيور ديت هوايه جميله جدا. ويا ريت اللي يعمل لايك يعمله بعد 3 دقايق، ما يعملوش اول ما يفتح الفيديو عشان استفيد بيه. الفراخ انا لسه ماسكاها دلوقتي، ما عرفتش امسكها بالليل فمسكتها دلوقتي. فهو مطبوخ كده في الاكل عشان ما يشوفنيش وانا بحطهم يجروا وراهم او يضربهم، وهو كده مطبوخ كده في الاكل همه على بطنه كده بسم الله ما شاء الله. دايما انا بقر عليه كده. فانا هفضي بقى ايه 20 فرخ، يا رب يندمجوا كده مع بعض ويبقوا كويسين ويعيشوا ب3 نبات. بسم الله الرحمن الرحيم. لازم وانا بمسكهم احطهم في شكاره، بس ما حطيتهمش في شكاره بقى بيجروا، حطيتهم في كرتونه في قفص هينطوا وهي مش هعرف امسكهم تاني. فانا مسكتهم بالعافيه اهم بيسلموا على بعض اهم باذن الله يبقوا حلوين. والبط ده مش هيضرب الفراخ. لو بط بلدي اشوف بدأ يعضوا ببعض، لو بط بلدي ما كانش هيسيبهم في حالهم. انا كان ممكن احطهم في الصاله في 20 فرخ اللي هم كانوا 50. هفضل اقول لكم اللي هم كانوا 50 لغايه ما اتبعتوا. فال20 فرخ دول فيهم ديوك، ممكن يضربوا الديوك دول ويبهدلوه. الديوك دي ضربت الساسو جوه، فدولت ممكن يتضربوا هنا. فعاملين زي السمك كده يعني الصغير بياكل الكبير. فربنا بقى ما يجيبش حاجه وحشه، ولا حد يضرب حد، ولا حد يبهدل حد. اللي هيبعتروه دول اللي هيفيد منهم البط ما بينقوهوش، بيبعتروه على الارض كده وما بينقوهوش. فالفراخ ديت بقى هتنقيه. فانا هحاول ان انا اكتر لهم الاكل، والاكل ما يخلصش من قدامهم باذن الله. هزود شويه عشان الفراخ ديت لسه صغيره تلاقي حاجه تاكلها، لان ما لقتش حاجه تاكلها هتخس وتتبهدل، لان داخله على مكان جديد اهوت. وطبعا انا كنت مهتمه بالساسو وعماله احط لها اعشاب وحاجات عن البط. يعني البط مش محتاج علاج كتير يعني. الحمد لله البط دوت اديله ترعه ويرميه فيها، كل مره افضل اهزق فيه كده مش عارفه انا مش طايقاه عشان برد السطح ميه. فهحط له ميه الوقت برضه هيبلبط الدنيا وهيبعبك السطح كله فانا مستحملاه برضه بطي برضه لازم استحمله. فاهو رايح ياخد باله من الفراخ، اقول له واخد باله 5 6 بطات رايحين يدخلوا عليهم اهو. فانا هلبخهم بقى كده بجردلين ميه، رايحين يتلموا حوالين الاختراع بتاع الحاجه اميه. رايحين يتلموا عليهم بيدوروا على الميه. فانا هجيب لهم جردلين ميه احطهم في البلاص ده
وهيشربهم ومش هياخدوا بالهم من الفراخ. هم اصلا عاملين عبدوا العبيط عليهم ياكلوا ويشربوا بس، مش واخدين بالهم من الفراخ خالص يعني. فهحط لهم ميه الاول، هم مبعترين كتير جدا. الفراخ انا مفطراها مع الفراخ الساسو، فطرتها علف، وقلت علشان لو خافوا من البط يكونوا فاطرين وشبعانين ما يتبهدلوش. فانا هجيب بقى العيش بتاعهم وابللهم وابسس لهم. كان زمان بقى ايام والدتي رحمه الله عليها كانت تقول منها يبسس للفراخ، كان نجيب السرس والعيش فقط لا غير، ولا كان في بادي ولا ناهي ولا كان في اي حاجه من دي. وبسم الله ما شاء الله كانت الفراخ 10/10. الوقت قاعدين ندلع فيهم اعشاب وبادي وناهي ومعرفش مرحله ايه وبنصلب فيهم. بس الحمد لله رضا قوي يعني، الحمد لله ربنا يبارك له ويبارك له. هنخلط الخلطه بقى على بعضها. نصها كبة على الارض مش مشكله، الفراخ هتنقضها وتاكلها. وانا عماله بقى اكب في الشوال يلا عشان يكبر بسرعه. والرده حطيت كمان في مكان بعيد علشان البط، الفراخ لو خايفه من البط خايفه تدخل هتلاقي مكان تاني بعيد تاكل منه، عشان مش عايزاهم يخسوا ولا يتغيروا. هم المؤمن اهمت في الاخر اهم على شويه اكل حطاهم. والفراخ البلدي يعني ايه بكسه شويه كده، ممكن تدخل البيت بتاع ابونا والغرب بيطردونا وتدخل وتزق البط وتاكل. بس 5 دقايق بس كده ما يستريحوا من التكلفه اللي انا كنت مكتفاها لهم، وهيدخلوا دلوقتي يمارسوا هوايتهم. فحط لهم بقى الميه. الرحيم. تعالوا يا جماعه نشربوا، يلا يا جماعه اتفضلوا، يلا تعالوا اشربوا انتوا عطشانين اهو، خايفين واقفين خايفين كده متبهدلين. على فكره انا مسكت الارنبان، لقيت ارنب من النوم مش راضي ياكل، فجبتهم هنا. الجو مش حر زي بره الصاله مليانه شمس جدا، فالحر غلط على الارانب، قام بيوصوا بعض هناك اهو. فطبعا العين وجعاني، جايبه له بدايتين وقطره بشري عادي يعني. فامسك عينه ديت افتح له لانها قفلت على بعضها. بس هحط ميه للفراخ الساسو، ميه بخميره، واجي هنا تاني امسك ارنب وانضف له عينه
واحط له فيها قطره علشان صعب عليه كده، ما بيشوف بعين واحده فمش راضي يجي ياكل. واحط له برده حبه عيش ناشفين هنا في المكان هنا، واسيبه مع الحمام، ولا هو بيضر الحمام ولا الحمام بيضر. ده الحمام هو اللي خايف اهو. اول مره ادخل احط ميه، لان انا لسه حاطه الارانب الوقت، فاول مره احط ميه والحمام عطشان وما ينزلش يشرب اهو، خايف من الارانب. فالارانب لو الارنب مش عينه وجعاه ما كنتش حطيته، بس هو مش مشكله خالص، مش هيعمل اي حاجه خالص اهو. قاعدين بيوصوا بعض اهمت يا عيني اهو اهو. يا رب يجي يشرب ميه الكاميرا يكون احسن يعني. تعالى يا ارنوب، يا ارنوب يا حبوب اهو يا جماعه. ها عينه مقفوله خالص زيت يا عيني. جايبه البيضتين والقطر. فهحط الاول للفراخ، هو بيحاول يفتح عينه، لا عينه عامله منزله ميه كده، ملزقه الشعر بتاعه ببعضه وقافله عينه. فاغسلها بقى كده بالبدايتين غسله نظيفه كده، وشكلها عامله ميه كده مربيه ميه كده، فهنضفها له، هحاول انضفها له يعني. فهدخل بقى الفراخ الساسه احط لهم ميتهم عشان ارجع امسك الارنب وانضفه. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم عليك يا حبيب الله. ألف سلام عليك يا رسول الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنا حاسة إن الحر اللي في الأوضة راح. أنا عمالة أحط خميرة بقى إيد واحدة. بسم الله الرحمن الرحيم. وادي الكلب. يا جماعة كانوا عطشانين ما شاء الله. دلوقتي بقى المكان طبعا 20 فرخ، طبعا هيوسخوا المكان. بدل ما هكنس كل يوم هكنس كل يوم ويوم. انا بحب انضف لهم يعني جدا، يعني الارض دي على الصبه ما فيهاش حاجه رزقه خالص يعني. انا عندي سكينه معجون كبيره خالص كده، بحك بقى الارضيه وخليها زي الفل، واقوم حاطه النشاره. وطبعا النشاره تبقى خفيفه مش تقيله، عشان وانا بكنس تبقى سهل عليا برضه. بشيلها واحط غيرها. في ناس بيحطوا طبقه 5 سنتي 10 سنتي، كميه كبيره كده، يقولوا من اول التربيه لاخرها، يعني يسيبوها تحت رجلين الطيور لغايه يوم ما يذبحوها، يقوموا كنسين المكان ومعقمينه وجايبين بقى فراخ جديده، او انهم ما يفرشوش من اول الدوره لاخرها. كميه كبيره عاليه كده، بيقولوا عشان رجليهم. فانا حاطه الاقفاص دي علشان رجليهم. بالليل الجو بيبرد، فبيناموا على الاقفاص دي بالليل وخلاص على كده. وعشان اقدر اكنسها تبقى سهله بالمقشه كده وانا واقفه، بيقوموا ملمومين معايا في ثانيه، بقوم حاطه غيرها. فمش متعبه خالص يعني، والفراخ بتبقى مبسوطه لما بكنس لهم كل يوم كل يومين، مش لازم كل يوم، عشان مش هنهض برضه النشاره بجيب اللهم صل على النبي الشكاره ب 30 جنيه، وفي الناس بيبيعوها ب 50 جنيه، وغير بقى توك توك رايح جاي. المهم ان يعني بنضف لهم على طول، وان هم يبقوا كده لوحدهم، المكان براح، ونفس الفراخ الكتير على بعض بيحررهم برضه. فلما اشيل منهم يعني، في ناس بتيجي لما يكون الفراخ بلدي بيقوموا شايلين البيوت كلها دابحينها وهي شمورة صغيره كده، بيحشوها بقى، بيعملوا كل اللي بيعملوه. المهم ان هم بيخفوا الفراخ، من ناحيه يبقى المكان واسع لهم، ومن ناحيه يعرفوا ياكلوا كويس، ما يناموش فوق بعض، ما يحرروش بعض، ما يوسخوش المكان بسرعه. الا بقى لو في اوضه كبيره قوي، حتى لو في اوضه كبيره وبيجوا بالليل بيناموا فوق بعض، ممكن يموت واحد تحتهم حاجه كده. فلما بيبقى المكان براح كده بيبقى حلو. واقول لكم بقى مره ثانيه انا هعمل للارنب دلوقتي، لان الفيديو كده طويل قوي، ومش عايزه بقى يبقى فيديو تقيل عليكم. فانا هسيب الارنب بقى انا هعمله لوحدي، ومره ثانيه هعمله كمان قدامكم، لان هيتعمل كل يوم وانضف له كل يوم لغايه ما عينه تفتح وتبقى كويسه. فحبايبي اهوت، انا نسيت
كل مره كده لازم انزل. فاللايكات بقى يا حبايبي، وزي ما قلنا اللي يعمل لايك ما يعملش الا بعد 3 دقايق من الفيديو، لما يفتح الفيديو مش ساعه ما يفتحه يقوم عامل على طول كده، اللايك بيروح ما بيتحسبش. فبعد 3 دقايق لو سمحتوا يعني. والاشتراك بقى وطبعا لو ما فيش حاجه عجبتكم بتقولوا لي، لو في حاجه عجبتكم شجعوني برضو وقولوا لي، يعني مش تقولوا لي على اللي ما عجبكوش بس، وتقولوا لي برضو على اللي عجب. المهم تعلقوا كده في الكومنتات كده تعليقات جميله زيكم كده. وانا بشكر الجماعه كلهم اللي بيعلقوا لي على كل فيديو، وانا بدخل برضو على قنواتهم برضو واتفرج لهم على قنوات جميله جدا وقنوات عاليه جدا وجميله ومحتواها كويس جدا. وطبعا انا ببادل عارفه مين اللي بيدخل لي وببادله برضو. وشكرا لكم كلكم، اللي له قناه واللي ملوش قناه. بشكركم جدا، بشكر كل حد عمل لايك واشتراك، واقول لكم يا رب كده الفيديو يكون خفيف على قلبكم. تاني باكد ان الفيديو يكون خفيف على قلبكم. مش عايزه حد يتضايق من فيديوهاتي خالص، ويكون حاببها وحابب الطيور وحابب الطبخ برضه. وحابب كل حاجه بعملها. واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.